السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، تحياتي لكم إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم في هذا la vidéo. هاد la vidéo الإخوان غادي نتكلموا شوية على ما يروج في اليوتيوب المغربي. إخواني أخواتي الكرام، فهاد القضية ديال البدوية وولدها في الغربة وكذلك الله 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 يا ودي الله، اش هادشي كنسمعو. والله اخوتي العزاز الى هادشي هذا ما ان شاء الله اش غادي نقول لكم. المهم اخواني اخواتي الكرام، غادي نبداو بعدا بالخرجات ديال البدوية اللي خرجات في المنبر الاعلامي ديال الوانكم. قالت بانه ولد الغربة دخل ان اساس باش انه يعني كمحسن، من بعد انه شفنا البدوية كتشكر هذاك ولدها في الغربه، شفناها انه كترحب له، شفناها انه ال super chat، شفنا بزاف ديال الحوايج، التدخلات ديال الغربة عند البدوية. كان انه مناسيد ديال البدويه، مناسيد ديال البدوية في جميع الحوايج، كانت انه كتفضلوا بحالو بحال واحد من ولادها وداك الشيء. من بعد قبل ما غي سميتو ملي مشى، يعني ملي جا في العطله، انه كان مع البدويه، كان مناسيد البدويه، كان كيدي هكا، كانوا كيشريو الحويجات، كان يعني كيمد لهم واحد المبالغ ديال الماليه، كان يعني كذا، وكان الضحك، كان سميتو كانوا مجموعين، كانوا بزاف ديال الحوايج. اليوم كنشوفهم ما كاين غير شير عليا نشير عليك. القضية فيها حامضه حامضه في عندك عين السيخ وداك الشيء. بقاو العائلات كلهم مثلا ما كاين غير اعطيني نعطيك. مهم اخواني اخواتي الكرام، القضية ديال البدوية حامضه بكل على الكلمه. البدوية الخرجات ديالها حامضين، لانه علاش نقول لكم علاش؟ لانه البدوية ربما انه كانت دارت الثقة فهاد ولدها في الغربة وعطاتو يعني واحد الامان بحال ولدها وحسبته بحال ولدها وكذلك والاخيره. شفنا كل الخطوات في ديك العطلة انه كاينه معاه. من بعد انه شفنا المقلات، شفنا الاموال، شفنا بزاف ديال الحوايج، شفنا الريدوات، شفنا بزاف ديال الحوايج كلهم. يعني والبدويه في الغربة انه الشكاره حطها قدامه وردها لقدام، ما كاين غير جبد وعطي هذا وهذا وبزاف ديال الحوايج. المهم اخواني اخواتي الكرام، ادخلوا عاوتاني القضية اخرى. اخواني اخواتي الكرام، انه كيقولوا المحسنين مثل المحسنين كذا والاخيري. يعني راكم كتعرفوا البدوية عندها المحسنين وعندها كذا وعندها كذا، وهي بدويه اللي معروفة انه فاش كان وكان بقات غير في داك سميتو في داك المحتوى ديالها ديال البادية وداك الشيء، انه الناس تعاطفوا معها، الناس وقفوا معها، من الناس دايرين. ولكن من بعد اخواني اخواتي الكرام، جاء ولدها في الغربة اللي غادي يكون ولدها الحقيقي اخواني اخواتي الكرام. ولكن ملي بقى فيه الاموال وبقى فيه داكشي اللي تهرس فيه حتى هو، بقاو فيه هذوك الاموال اللي عطاو، بقى فيه بزاف ديال الحوايج. هادشي اللي كيبان ليا في الخرجات ديال ولد الغربه، انه في الخرجات ديال واحد الفيديو انه خرج كيعطي البدويه، كيعايرها بالحوايج اللي شرا لها، كيقول لها حرقي الحوايج، حرقي هادي، ديري هادي، ديري هادي، حتى من الفلوس اللي عطيتك، حتى من اللي سميتو. ولكن نقول لك واحد القضيه، راه البدوية راه صرحات بانه ما قالت شي حاجه، ما كذبتش. قالت لهم اودي كان كيعاوني، كان كيساندني، وراه عطاني اليد المساعدة والاخيري. وهذا الشيء راه معروف الاخوان، ما كانش. ولكن الانسان دابا ولد الغربة خصو يتخلص من داك الشيء اللي عطى، راه لانه الاموال ديالو. كيقول لك راه عطيتهم لك، راه عطيتك الاموال ديالي، راه خصك تحرقي هذه اللي شريت لك واللي درت لك واللي فعلت لك واللي طرقت لك، راكي عارفه كلشي. النهار اللي كنتي انه دابا نقول لكم واحد القضية، وخرج في واحد التراكتور خارج في وسط الداليه كيقول لها انا خدام، انا داير، انا فاعل اللي كنتي كنسميك كذا وهادي وهادي، حرقي هادي وحرقي هادي وحرقي هادي. المهم اخواني اخواتي الكرام، القضية حامضه عندهم، والعائلة كلها نايضه، كلشي كيهضر، كلشي ولكن اخواني اخواتي الكرام اش غادي نقول لكم، ولا حول ولا قوة الا بالله. هاد الجوج هادو راه ما نقول لكم شي حاجة كاينه، هذاك الشيء اللي كان بيناتهم فرقعوه، هذاك الشيء اللي كان بيناتهم كان خير فرقعوه، كان صداقه فرقعوها، كان اي حاجة كانت بيناتهم يعني. ولكن ملي شفنا انه كيقول كيعيط عليها يعني الام ديالها وكذلك هذا بغى يحن فيها، بغى يدير لها، ايوا شوفوا الاخوان المحنة كيفاش دايرة، وشوفوا لي دا الاخوان لا جا شي واحد يدير يقول لك اودي بغيت ندير الخير، اللي يدير الخير راه اللي تنعرفوا حنا، تنعرفوا الناس اللي تيديروا الخير وكيمشيو. ولكن مسورة هاد القنوات ملي كيدير الخير في واحد صاحب قناة، ومن طبيعة الحالة البدوية خاصك تعتذري من ولدك في الغربة، وخاصك تقبلي لانه عطاك يد المساعدة وعاونك ووقف معاك، ومن طبيعة الحال راه دابا اللي قال في حقك راه خاصك تقبليه. بغيتي الحقيقة راه حنا حقيقة هذا باش كنهضروا والله العظيم، وتقبليه. الا جات شي حاجة ماشي هي هذيك ديري الودن ما سمعاتش، لانه علاش تقبلتي هذا الامر من الاول حتى الاخير، لانه شاف الانسان هذا ماشي دخل عندك غير فابور، ومن طبيعة الحال هذا راه داير هذا راه عنده تكتيك في الراس، هذا ولد الغربة، والتعا تكون تحشم شوية، راه شتيها كلها لابسه كلها البيض، حشومه عليك. او والله العظيم انا نقول لك واحد القضية، ونقول لك غير انا لابسه كلها كلشي بيض، وحشومه ولد الغربة، راه كتقول لك ولدي في الغربة وكذا، وقالتها شحال مرة، ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي اربعة، كتقول هذا ما يفرقني معاه غير الموت. الله هو دابا فين هي تفرقني غير الموت؟ عاجو تشوفوا ليا العائلة كلها ما كاين غير شير عليا نشير عليك، فهمتيني؟ ما كاين غير ال AdSense هبل عين السيخ، نعم سيدي كله غير هذيك الهبوط هي والحدوريه كلها غير الدراهم تبارك الله، ما كاين غير الاورو كيشير. ويلي ويلي ويلي، هاراو ليا عاوتاني الجميع وليدي جميع اللي ما خرج والو. المهم ولد الغربة من ليه هما من عين السيخ اللي ليها ليها، المهم ما كاين غير شير عليا نشير عليك، ولا حول ولا قوة الا بالله. ها كل واحد كيقول كلمة، كل واحد كيقول كلمة، وترى شوف هذاك انا راه والله الاخوان انا راني تعجبت في هذا الشيء هذا، فهمتيني؟ ولد الغربة احشم شوية، ولد الغربة الله يهديك يا صاحبي، راك قطعتي الفرانات ومشيتي راه بزاف والله العظيم. تا الا عاونتي ودرتي الخير، وخلي هذاك الخير يبقى خدام، ما تبقاش ديرو في العاطفة. ولد الغربة هذوك الغربة، ولد الغربة راه هذاك الخير راه ما كيديروش الناس الخير وكيخرجوا كيعايروا به الخير اللي داروا. ها وقلتي لي بانه هي كدير احسان عمومي، فعلا راه شفناها في واحد الفيديو انه كانت كتشد هذوك الناس من ذوي الاحتياجات الخاصة وكتعطيهم دوك 10 دراهم 5 دراهم، هادو ما هادشي اللي كيحتاج هذوك الناس مساكن، ولا حول ولا قوة الا بالله. هاد المرة الا جا شي واحد يساندك او الا جا شي واحد يعاونك، راه من طبيعة الحال غادي يعايرك، راه هادي معروفة. غير كاين الناس اللي الله عمرها دار لانهم كيديروا الخير بالفعل، وكاين الناس اللي ونقول لكم واحد القضية، مازال هادشي غادي يطول ومازال غتشوفوا العجب، مازال العجب، وراه ما عطاش غادي يخرج غدا وبعد غدا والاخير. ولكن اللي عنده الدم بارد راه بارد. وحده خرجت قالت لك اودي راه تضربت في العرض وكذا. شوف نقول لكم واحد القضية، والعرض راه من طبيعة الحال، راه شوف اللي دار شي خير دابا بغى يجبد رزقه، بغى يبرد خاطرو على رزق اللي مد اللي عطى، خاصك تقبلها البدوية، خاصك تقولي مرحبا، راه اي حاجة قلتيها عليا جات عليا. هذاك ما تلبسيش البيض وتخلي المتابعين ديالك وتخلي الناس ديالك، يعني راه شوف راه هذوك الناس مساكن كلهم اللي كيتبعوك، راه اش غادي نقول لك، راه غيقولوا راه ما بغيناش وهذا غادي يبقى فيهم الحال. ولكن ولد الغربة عارف اش كيدير، عارف اش كيدير. شتي هذيك المشية اللي دار مؤخرا باش غادي يجي وغادي يدخل حتى لهنا وغادي تكون هاد الروينه، باش ما نقولكمش اللي هما عارفين بيناتهم حتى الاخير باش نكونوا واقعين. واخا هضرنا الاخوان راه ما سبينا ما عاهرنا ما والو، واستسمح منكم وكنتمنى منكم يعني يعني اي واحد مثلا يعني سمع منا شي حاجة ولا شي حاجة غير مثلا هذا موضوعنا اللي جبنا على هاد الاخوان، على هاد الناس هادو، لانهم ما عندناش لا من هك ولا من هك. ولكن ولد الغربة راك فتي واحد الحدود خط الحمراء، لانه هذاك نقزتي واحد شوية، درتي خيرك وخلي خيرك مع الام البدوية معك، خليها هذيك الانسانة راه خليها، مازال غتحتاجها ومازال غتبغيها. وراه دابا قلتي لها الام، وراك عارف الام شنو الاحترام الامهات، يعني والامهات لانهم كيتقدموا لهم. واش هذاك باش كان كتعاون الام والغد ليه تخرج تضرب فيها، ولا تكون ماشي ام وتكون غير ام في الاخوة. ايوا حشومه، ايوا هادشي اللي كنقولوا لك. والله يهدي ما خلق، هذا هو اللي كاين، الله يهدي ما خلق. ولكن ما كاين غير يا الفاقسه يا العاقسه يا الكدا يا الحايره يا الفاعلة يا التاركه، يا لطيف يا عوذ بالله. والله انا حشمت الاخوان، انا كنتفرج في داكشي وحشمت والله العظيم. واحد شوية وليت تندير الدراقه وهاي كنسمع بلودن ما بقيت تنشوف. عرفتي علاش؟ ويلي ويلي ويلي، وراه سمعنا حتى من النسبة ديال واش السليبات تشيروا في السماء الاخوان، وراه بزاف د الحوايج تقالوا في هاد الشيء هذا، في هاد القضية. المهم عين السيخ دراهم تتشيروا تما، راه هذيك الحدوره ودوك الجبال ما كاين غير راه الريال طايح تما، المحسنين ما كاين غير شير على ال super chat وليدي راه كيتشير. ها ولد الغربة، يا ها ودي درتي الطريقة ولد الغربة. لا قال لك يحرض على المحسنين، قال لك اللي قالت هي البدوية اللي قالت، ماشي انا ما كنقولش، انا غير كنتفرج عند ولد غربه ونتفرج عاوتاني عند هذا، تنشوفوا شنو كاين، شنو في المعمعة، شنو كاين في القلته. لقينا ديك القلته ديالهم راهم الاخوان حامضه القضية بزاف، والله يحضر الباس الله يحضر الباس، لا يحضر الباس. المهم تحياتي لكم اخواني اخواتي الكرام، هذا هو الفيديو ديال اليوم، وتحياتي لكم وشكرا لكم على الحضور ديالكم، على التعاليق ديالكم. تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخير، ومرحبا بكم الف مرحبا. حنا ما تنقولوش شي حاجة ما كايناش، المهم حنا تناقشوا موضوع وصافي فقط. يلا اخواني اخواتي الكرام، ال like و partage والتعاليق. يلا عليكم، السلام عليكم.